الناس الزوينين، الناس اللي باغيين شقه منطقة درحال الشاطئ. اليوم جبت لكم واحد l'appartement اللي ال métrage ديالها 60 mètres carrés، الثمن ديالها اللي قابل للنقاش 42 مليون، قابله للنقاش. هذا l'appartement كما كتشوفوا معايا راه عالية على الارض. شوفوا معايا تبارك الله، هذا l'appartement اللي جات في ال rez-de-chaussée، ال métrage ديالها كما قلت لكم 60 mètres carrés و le prix ديالها 42 مليون، قابله للنقاش. هذا هو l'entrée ديال l'appartement. شوف معايا تبارك الله l'entrée، الباب blindé. على l'entrée ندخلو direct l'appartement. هذه هي l'entrée ديال l'appartement. على l'entrée كاين direct كاين الحمام الرئيسي اللي جا على l'entrée ديال الشقه. شوفوا معايا الحمام الرئيسي اللي جا كبير. ال métrage اللي كاين تحت من الدروج راه ما داخلش في شهادة الملكيه، donc ال métrage gratuit مع l'appartement. هاد ال métrage داخل gratuit مع l'appartement، شي 4 متر gratuit في l'appartement. شوف معايا الحمام راه كبير ومتيسع ديال هاد الشقه. هذا هو الحمام الرئيسي. نمشيو من الحمام الرئيسي نرجعو l'entrée ديال l'appartement. هذا هو l'entrée. نمشيو la chambre الاولى، la chambre parentale. شوف معايا l'entrée ديال ال chambre parentale هي هادي. هادي هي la chambre parentale. شوف معايا تبارك الله جات كبيرة متيسعه، chambre parentale. appartement راه مشمشه نهار كامل. هاد الشقة اللي كتشوفوا معايا راه الشمس ديال النهار كامل. شمس الصباح كتدخل من la chambre ديال الوليدات او الكوزينه، وشمس عشية la chambre parentale والصالون. غنمشيو من la chambre parentale غنمشيو direct للصالون اللي تبارك الله جا معزول. شوف معايا الصالون اللي جا بهذا ال design الرائع. هذا هو الصالون. ديال الشقة. غنمشيو من الصالون غنمشيو la cuisine équipée اللي عندها sortie ديال la cour. هنا la cuisine équipée. شوف معايا la cuisine جات équipée، اللهم بارك. هنا la cuisine équipée ب la hotte ديالها والفورنو والفران. شوف معايا اللهم بارك، هي la cuisine. نخرجوا la cour نشوفوا ديال هاد l'appartement. هنا la cour اللي تا هو جاب هاد ال design. وفي la fin كاينه la chambre ديال الوليدات اللي غنشوفوها، اللي هادي اللي جات تبارك الله كبيرة، اللهم بارك. هنا chambre ديال الوليدات تي تبارك الله كبيرة ومتيسعه، جات بها ال design رائع. الجهة الاخرى تشوفوا la chambre مزيان. الناس الزوينين، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الشقة الرائعة. الا عجبتكم l'appartement اتصلوا بينا نعطيكم جميع المعلومات على هاد الشقة اللي ال métrage ديالها كما قلت لكم 60 mètres carrés والثمن 42 مليون، قابله للنقاش. شكرا على المشاهدة والله يسخر للجميع.